نشوف السؤال ده مع بعضينا كده. طفل عندها 9 سنين presents للإيفالويشن for regular vaginal bleeding. الهيستوري بتاعها ريفيلز البيوبرتي حصلت في الايج اوف 7 والادريناركي بدأ في الايج اوف 8. The most common cause of this condition in girls is دي حالة precocious puberty و generally speaking في أسباب هرمونال وتيومرز إلى آخره، ولكن in general most common cause هو ال idiopathic forms بتاعتها. البريكوشيوس بيوبرتي دي اللي هي may be caused by early maturity ساعات في الهايبوثالاموس pituitary glands والاوفريز, but in most cases no cause can be found. يعني just maturity أسرع وما فيش cause disease, مش لاقيين disease معين في أغلب الحالات. It may be also caused by tumors or growths of the ovaries, adrenal glands, pituitary gland أو البرين نفسه بتطلع gonadotropins. It can also occur as part of certain rare genetic syndromes. يعني ممكن تبقى part من rare genetic syndrome من tumor بيفرز هرمونز, ولكن في الأغلب البريكوشيوس puberty بتبقى إيه؟ idiopathic زي ما قلنا. السؤال ده نشوفه كده. which one of the following is the main benefit of erythropoietin in patient with the end stage renal disease؟ معروف الاريثروبويتين ده اساسا هو فاكرين الرينال اريثروبويتيك فاكتور اللي بيطلع نتيجه الهايبوكسيا يروح على البون مارو يطلع ار بي سيز. فهو الهدف الحقيقه من استخدامه الاريثروبويتين هو تو كوريكت الانيميا والامبروف اكسرسايز توليرانس. ملوش علاقه بالبلاد بريشر ولا دخل الرينال فانكشن, مش الهدف يعني. reduces long term all case mortality برضو مش يقينيه دي, لكن اللي احنا متاكدين منه احنا بنديه عشان نزود الار بي سيز, نحسن الانيميا في عيانين الاند ستيج رينال ديزيز وامبروف الاكسرسايز توليرانس بتاعتهم. فهو السبب الرئيسي في استخدام الاريثروبويتين هو تو كوريكت الانيميا وامبروف الاكسرسايز توليرانس. وده هنا لو تفتكروا ان في حالات الانيميا او يعني الهايبوكسيا بيطلع من الكدني الرينال اريثروبويتيك فاكتور ويكوريكت الار بي سيز نمبرز, ستيموليت البون مارو اكتيفيتي. يعني عندي هنا سؤال where should the surgical time out for knee replacement occur؟ هو السيرجيكال تايم اوت اللي هي يعمل علامه على الني اللي هيعمل عليها الايه الاوبريشن, ودي الحقيقه ممكن تتعمل في الاوبريتنج رومز نفسها, لازم قبلها تتعمل الموضوع ده, وممكن في البري اوبراتيف هولدنج اريا. يعني الحقيقه هي فيها اختلاف في يعني في تبع البروتوكول بتاع كل هوسبيتال. في ناس يحبوا قبلها بيوم. وحدثت ليه الموضوع ده بقى مهم ان هو يعمل العلامه دهيت, يعمل علامه time out the procedure starts prior للسيرجري by the orthopedic surgeon marking his or her initials on the knee that will be operated on. حصل ليه الكلام ده؟ بعد حوادث حصلت حقيقي, حالات amputations حصلت في الرجل الغلط, فاصبح من يومها بقى دي موضوع كبير جدا, وبقت اصبح الموضوع التايم اوت ده من اهم ما يمكن ان احنا نتاكد من اني رجل اللي هيتعمل عليها الاوبريشن. ف this may be done a day or two prior للسيرجري in the office or may occur in the pre-operative holding area. يعني انا الحقيقه اميل لهذا الاتجاه, ولكن هو الممتحن شايف ان هو في الاوبريتنج رومز ده البروتوكول اللي هو شايفه مناسب, ذاتس فاين. المهم هي الفكره بتاعتها ان حاجه بتتعمل قبل العمليه نفسها, ممكن في الثياتر نفسه, ممكن في البري اوبراتيف هولدنج اريا, ممكن في اليوم اللي قبلها. فكره التايم اوت دي هتتعمل قبل موضوع الجراحه, عشان نعلم الرجل اللي هيتعمل فيها الاوبريشن. سؤال هنا بيقول of the following which of the following is most likely to correct vitamin D deficiency in patients with end stage renal disease؟ انا بعتذر عن الاخطاء اللغويه الكثيره دي, بس يعني انا بشتغل على الاسئله بتاع الاملي, فانا مش قادر يعني اخترعها, يعني انا بشتغل على اللي موجود. فهو بيقول which of the following is most likely to correct vitamin D deficiency في عيانين الاند ستيج رينال ديزيز؟ هو الحقيقه لما توصل لمرحله اند ستيج رينال ديزيز افضل حاجه ليهم اللي هو الكالسي ترايول. الكالسي ترايول من التراي دي يعني 3 هيدروكسيل جروب اللي هو 125 داي هيدرو كوليكالسيفرول.
اللي انتوا عارفين اللي فيه هيدروكسيليشن بتتم في الليفر وهيدروكسيليشن بتتم في الكدني، فده كامل متكامل. الكالسيتريول ده الاثنين مع بعض very active very powerful the active metabolite of vitamin D with 3 hydroxyl groups and is commonly referred to as 125 dihydro A cholecalciferol. ادي هيدروكسيل جروب وادي الثانيه وادي الثالثه فيه، واحده بتتاخد من الكدني، واحده اصلا موجوده فيه، واحده ايه في الليفر. الفكره طبعا ده بيتصنع، ده مولكيول اكتيف ميتابولايت لفيتامين دي، وهو افضل حاله لعيانين اللي عندهم اند ستيج رينال ديزيز وفيتامين دي ديفيشنسي، اسرع واكفأ حاجه، لان ما انتظرش انا ان الكدني بتاعته هتعمل اكتيفيشن للايه لفيتامين دي اللي هديهوله العادي او فيتامين دي 2، فلازم اديله حاجه متكامله مش مستنيه لسه اكتيفيشن من كدني لان هو عنده اند ستيج رينال ديزيز. فيعني لازم ندي حاجه جاهزه اكتيفيتد جاهزه اللي هي الايه كالسي ايه ترايول. طيب هنا سؤال برضو لطيف بيقول child عندها 8 سنين او has choked in a food in front of you، يعني حصل وهي بتاكل الاكل وقف فجأة shocked was وفي نفس الوقت مش قادرة تكح but she is conscious what will you do؟ طالما كونشس ما نبعد عن سكه بقى السي بي ار. السي بي ار ده عيان فاقد الوعي، هنا اساسا في التفكير بتاعنا طالما هي كونشس والاكل الشوكت هنا هو اهم حاجه تعملها هيمليك مانوفر، دي بسرعه البرق تكون معموله ممكن تنقذ حياه البني ادم. وهي الحقيقه بتختلف ما بين يعني مثلا في السن الكبير ممكن تتعمل بان احنا نبول ان واب كده هوت فدي بتساعد الشخص يقدر يطلع البولس اوف فود. لو طفل بتتعمل بالطريقه دي، لو طفل صغنون قوي كده اهوت ممكن بتتعمل بالطريقه دي. انا جايبها لكم illustrated عشان تبقى تتخيلوها دائما. الصوره ديت لو ادلت اللي هي pulling in and up، لو طفل صغير بتتعمل بالطريقه دي شايفينها، لو صغير قوي كده اهوت سنتين مثلا او اقل ده بتتعمل بالطريقه دي الهيمليك مانوفر. والى اللقاء مع السؤال القادم باذن الله.